السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع القراية؟ كلشي هواداك. نتمنى كلكم تكونوا بخير يا ربي، صغار وكبار. اليوم هاد الدرس تا هوايا ماشي للصغار والكبار، لينا كاملين. هاد الدرس هو جوج الكلمات. علاش قلت كلمة؟ حيت همايا واحد الكلمة فيها جوج الحروف، وواحد الكلمة فيها 3 ديال الحروف. جوج الكلمات اللي خالقين مشاكل كبيرة. علاش؟ حيت كونطون ريديج ان تكست، ولا الا كيملي علينا شي واحد كنديرو لا ديكتي مثلا، كنقولوا واش غنديرو هادي ولا نديرو الاخرى، نديرو اللي فيها جوج الحروف ولا نديرو اللي فيها 3 الحروف. هاد لي دو مو عندهم لا ميم برونونسياسيون، سي بون، ils se prononcent de la même façon mais ما عندهمش لو ميم سونس، ما عندهمش لا ميم فونكسيون غراماتيكال. واخا كيتكتب هما كيتنطقوا بنفس النطق، ولكن كتابة مختلفين، والمعنى كذلك مختلف، ولا فونكسيون غراماتيكال كذلك مختلفة. هاد جوج كلمات خاصنا نردوا ليهم البال. فهاد الدرس ان شاء الله باذن الله غادي نديرو تمارين بطبيعه الحال، وغادي نتعرفوا كيفاش نفرقوا بيناتهم. امتى غادي نديرو لو بروميير مو وامتى غادي نديرو لو دوزيام مو. غادي نتعرفوا جميع على هاد لي مو اللي خالقين مشاكل. هو اي كيل اي لا ديفيرونس؟ الا رديتو معايا البال في هاد الجمله هادي، سولوا راسكم قولوا علاش درنا هاد اي في الوسط وما درناش هاد اي. دابا اي الى رديتو البال لا برونونسياسيون هي لا ميم، ولكن هادي مختلفه في الكتابه على هادي. علاش؟ غادي نتعرفوا علاش. اول حاجه est avant tout une conjonction de coordination, c'est-à-dire qu'il est utilisé pour faire la liaison entre les mots et les idées, le chien et le chat. هذه أول حاجة. ثاني حاجة est un verbe venant de être. On le retrouve dans la conjugaison il est. خاصنا نردوا البال. هنا درنا معها هاد او اس تي، وهاد او اس تي درنا معها او اس تي. علاش؟ اول حاجه خاصنا نعرفوها في هاد القاعده الاولانيه، انه هاد بالعربيه هي هي avant tout une conjonction de coordination، c'est-à-dire كنستعملوها باش نديرو الربط، la liaison ولا le lien entre quoi؟ entre les mots et les idées. عندنا بزاف ديال الكلمات خاصنا نديرو بيناتهم الربط ولا لا ليزون، خاصنا نستعملو لو او تي. سي بون، عندنا بزاف ديال الافكار كنستعملو لو او تي، ما كنديروش او اس تي. او اس تي سي ان فيرب، لو فيرب اتر. بحال هاد الجمله عندنا لو شيان اي لو شا، المش والكلب. ماشي غنقولو لو شيان اي لو شا ب او اس تي. الا درنا هنايا لو او اس تي راه غادي تغير لينا حتى المعنى ديال الجمله. بحال قلنا الا درنا لو او اس تي اش غيولي؟ غنقولوا الكلب هو المشى ولكن راه ما يمكنش يكون الكلب مش ولا الكلب مشى. دونك كنقولوا لو شيان اي لو شا، الكلب هو القط. سي بون، يعني هاد لو او تي كنستعملوه الا غادي نربطوا الافكار وغادي نربطوا بين الجمل، بين الكلمات، بين الجمل، بين الافكار اتسيتيرا. لو او اس تي اللي عندنا هنايا سهل، هذا راه لو فيرب اتر. علاش لو فيرب اتر؟ راه فيه بزاف ديال لي فورم. جو سوي، tu es, il est, nous sommes, vous êtes, ils sont, nous sommes, vous êtes, ils sont, s o n t. علاش درنا هذه؟ حيت عندنا لو il، كنقولوا il هو ولا على حسب الجمله. سي بون، دونك عندنا لو او تي هو c'est une conjonction de coordination، وعندنا لو او اس تي هو لو فيرب être. كنصرفوه مع il كيعطينا لو او اس تي هو هذا. خاصنا نردوا ليهم البال بجوج. غادي نديرو كلكو زيكزامبل نشوفوهم بعدا. اول حاجه كنقولوا بول اي فيرجيني. هاد بول و فيرجينيا اسم.
مثلا هنايا الا درنا او اس تي اش غتولي لينا؟ غيولي لينا بول هو فيرجينيا، وهذه راه ما يمكنش. عندنا لو شيان اي لو شا كيما في ليكزامبل بريسيدون، هو الكلب والقط. هذه il est venu. عندنا هنا لو فيرب être، حيت عندنا هنايا il، غنديرو il est venu يعني جاء. عندنا دو فاسون باش نفرقوا امتى غادي نديرو لو او تي وامتى غادي نديرو لو او اس تي. اول طريقه une première façon pour les différencier هما نديرو الفرق بيناتهم. اشنو واش في واحد الجمله واش غنديرو او اس تي ولا غنديرو اي. et de mettre la phrase au passé et devient été, tandis que et ne change pas. C'est bon. دابا انا غندير لكم هنايا اون روج باش تبان لكم القضيه. دابا اول طريقه باش غادي نميزوا بيناتهم كنرجعوا الجمله الى هي راه لو اي راه كاين في لو بريزون، غادي نرجعوه في لو باسي. يعني هنايا عندنا لامبارفي سي ان طون دو باسي. سي بون. كنقولوا اي devient été، يعني اي كترجع لينا été، ولكن اي ما كتغيرش، tandis que اي ne change pas. اي كترجع لينا été و اي لا يطرأ عليها حتى تغيير. هذه الطريقه الاولانيه. الطريقه الثانيه une deuxième méthode consiste à remplacer et par ou. هنايا اي كنعوضوها بأو اللي هي أو. دابا اي هي و او هي او، زعما ديال الاختيار ديال لو شوا. كنقولوا لو شيان ou le chat، الكلب ولا المش. Si la phrase n'a plus aucun sens, c'est sûrement qu'il s'agit de et. إلا الجملة ما عندها حتى شي معنى، دونك هنايا راه فورسيمون و sûrement كنديرو اي اللي هو او اس تي. هادشي غادي خاصنا نردو ليه البال. الطريقه باش غنميزو نديرو في لو باسي احسن. لا بروميير فاصون سهله. الا رجعنا اي ولات لينا اي تي راه غادي نديرو اي، وخاصنا نردو البال حتى لو سونس ديال لا فراز. راه لو سونس ديال لا فراز راه الا بدلنا اي و او اس تي كيما درنا بول اي فيرجيني، راه ما يمكنش بول يكون فيرجيني الا درنا فيها او اس تي. هنايا الا درنا هنايا او اس تي راه خطا. هادي الا درنا او اس تي بحال بول رجعناه فيرجينيا، هو راه ماشي فيرجينيا، هو بول. دونك هنا غادي تبقى اي يعني و. سي بون. هادو دو فاسون دو ديفيرونسيي. واش نديرو او اس تي ولا نديرو او تي؟ نعرفوا بان او اس تي هو راه لو فيرب اتر، و او تي سي اون كونجونكسيون كنستعملوها باش تربط لينا بين لي زيدي. Donc et s'utilise pour relier les mots entre eux et peut se remplacer par ou. هاد اي كنستعملوها باش تربط لنا الكلمات في بينها، وتقدر نعوضوها بأو اللي هي أو. et le verbe être et peut se remplacer par été. هذه هي القاعدة. اي هو لو verbe être ونقدروا نعوضوه بإتي اللي هو في لامبارفي. ملي كيكون عندنا لو سونس هو هذاك راه سي بون. الا ما عندناش لو سونس هو هذاك دونك راه كاين خطأ. نديرو كيلكو زيكزارسيس باش نفهمو اكثر. فهاد لي بوينتيا غادي نديرو يا اما او يا اما او تي يا اما او اس تي على بركه الله. La fillette, sa camarade, joue dans la cour de récréation. عندنا هنايا la fillette et إنا وحده فيهم هنايا. ما يمكنش نقولوا la fillette et sa camarade. ديجا عندنا هنايا لو فيرب. اولا ديجا ردوا البال لو سونس دو لا فراز. هاد لو اي ما غادي نديروهاش، لو سونس غيتخربق لينا. غنقولوا لا فييت اي و سا كاماراد صاحبتها. عاد لو فيرب هذا كل سوجي غادي نعوضوهم ب ال افيك اس او دو ال اس، وهذا هو لو فيرب دون لا كور دو ريكرياسيون. ديما الجمله راه خاصنا نديرو لها التحليل، نشوفوا السوجي نشوفوا لو برونون اكسيتيرا. l'homme grand avec de longs cheveux. لوم هنايا عندنا لو نو، عندنا هنايا لادجيكتيف. يعني هاد لادجيكتيف كيوصف لينا هاد لوم كيفاش داير. هاد لوم؟ هاد لوم اي غران. ما يمكنش تنقولوا هو، غادي تبدل المعنى ديال لا فراز.
je vais me promener نقط ensuite j'irai au cinéma. هنا عندنا الجو عندنا لو فيرب me promener كاين في الانفينيتيف. هنا ما يمكنناش نديرو اي حيت هنا ما غادي تربط لنا الجمله هنا غتخربق لنا الجمله دونك باردون غادي نديرو او تي. الا درنا او اس تي المعنى غيمشي لينا يعني غادي نمشي ندور ومن بعد ensuite j'irai au cinéma غادي نمشي للسينما. mon chat et ton chien sont très malins. mon chat et ton chien sont très malins. هنايا ما يمكنش نقولوا لو شا او اس تي غنديرو او تي. المش ديالي والكلب ديالك زعما ذكيين. et ton chien mon chat et هنا كنربطو بين جوج د الكلمات بين جوج ديال الافكار. et ton chien sont très malins. 5 ma mère est très aimable avec les gens qu'elle connaît bien. ma mère est très aimable avec les gens qu'elle connaît bien. إنا إيه غنديرو هنايا غنديرو لو او اس تي يعني هادي هنايا راه ما كاينش الفعل دونك هاد الفعل خاصو يعود لينا نديرو واحد الفعل اللي يعود لينا على هاد لو سوجي هذا. ما مير اي كومون اي تري ايمابل هذا هو لادجيكتيف وهنايا لو سوجي راه خاصنا نديرو هنايا ان فيرب اللي غادي يوصف لينا كيفاش هاد السيده دايره هي اي تري ايمابل دونك غادي نديرو لو او اس تي. ديما شوفوا المعنى الا تبدل لكم راه كاين غلط. دونك ta grand-mère est chez moi en ce moment elle parle avec ma mère. ta grand-mère est chez moi عندي الجده ديالك كاينه عندي انايا دونك اي ما يمكنش نقولوا او تي chez moi خطا نديرو لو فيرب être هنايا حيت علاش لو فيرب être غنعوضو هاد ta grand-mère بال هذا لو برونون. tes parents et les miens vont fêter le nouvel an ensemble. tes parents والديك والديا les miens vont fêter le nouvel an يحتفلوا بالعام الجديد معا ensemble. دونك غادي نديرو هاد اي علاش اي هنا نربطو بين كلمات هاد tes parents و les miens. ma sœur ton frère sont très sérieux. ma sœur اختي و اخوك هكا كنديرو او تي ماشي او اس تي. الا درنا او اس تي بحال غنقولوا اختي هي خوك وما يمكنش دونك او تي. il هنايا عندنا لو برونون هنا اوتوماتيكمون غادي نديرو او اس تي بلا ما نفكروا. او اس تي هو لو فيرب être وعندنا هنايا لو برونون بيرسونيل il دونك هنايا غنديرو او اس تي. il est là à côté de moi il dort dans son fauteuil. ce monsieur est très gentil avec moi. ce monsieur est très gentil avec moi. كيفاش هاد ce monsieur وعندنا هنايا لادجيكتيف وخاصنا يكون هنايا ان فيرب دونك ما يمكنش نديرو هادي حيت ماشي فيرب وغنديرو هاد لو اس تي باش نوصفو هاد السيد هذا كيفاش داير. il est comment ce monsieur il est très gentil avec moi ظريف معايا. هذا هو الدرس ديالنا اليوم اللي هو لو اي لو اي. هنايا اول حاجه هنايا قلنا اي هنا قلنا اي و اي ما درناش اي هي اي. الا درنا او اس تي هنايا غتولي لينا هادي هي هادي سي بون ولكن شنو هادي وهادي يعني ils se prononcent de la même façon ما عندهمش نفس المعنى وما كيتكتبوش دو لا ميم فاصون وخاصنا نردوا ليهم البال. الا كيملي علينا الواحد ما نزربوش نديرو او تي وما نزربوش نديرو او اس تي خاصنا نشوفو ونعوضو. الا درنا اي تي راه او اس تي الا بغينا نعرفوا واش او تي راه خاصنا نعوضو ب او سي بون. هاد القواعد غادي نحطهم لكم في صندوق الوصف باش تبقاو عاقلين عليهم. الله يرحم الوالدين كتبوهم في شي ورقه راه هاد المشكل راه واقع على الناس كاملين. نتمنى تكونوا فهمتوا. اللي ما فهمش يحط ليا كومونتير وشكرا لكم والله يعاونكم في قرايتكم.